الذي خلق كل شيء بقدر وغفر ذنوب المستغفرين نازل ما في السحر والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بإشارته انشق القمر وكان نبيا وبين الماء رسولا البشر وعلى آله وأصحابه خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وحيدر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر اعلموا أن الدنيا دار الفناء والغرور والآخرة دار البقاء والسرور اعلموا أن الموت تحكم كل ناس شاربوها والقبر بابه كل ناس داخلوها كما قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام يا من بدنياه اشتغل قد قربوا طول الأمل أولم يزل في غفلة حتى سمع منه الأجل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل اصبر على أمراض على موت إلا في أجل قليل عمرنا في دار الدنيا ومرجعنا إلى بيت التراب ألا يا ساكن الفصل المعلى تدرك عن قريب في التراب له ملك ينادي كل يوم لطول الموت وبلوغ القرار بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين إنه جواد كريم ملك غفور رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام وصل عليه بعدد من قعد وقام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين تعالوا وتراحموا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم الجليل الجبار يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأكبر والله يعلم ما